السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي أحلى متابعين في الدنيا، متابعيني أنا في المطبخ مع سنة. بجد وحشتوني. راجع لكم بفيديو جديد، بتمنى من قلبي إنه يعجبكم. النهاردة هعمل معاكم بانيه مشوي بطريقة سهلة وبسيطة، أتمنى إنها تعجبكم. أتمنى أكتر إنكم تعتمدوها. يلا نسمي الله ونبدأ مع بعض. اول حاجه نزلت بمعلقتين كبار من الزبادي. انا هعمل اقل من نص كيلو. لو حابين مقادير لنص كيلو من البانيه يا ريت تكتبوا لي في الكومنت. هننزل بمعلقه كبيره من الكاتشب، لو ما كانش متاح عندنا الكاتشب هننزل عليهم بمعلقه كبيره من الصلصه، معلقه كبيره من زيت الزيتون، ومعلقه صغيره ملح، فلفل اسود، بابريكا، توم باودر، بصل باودر، خلطه السبع بهارات لو متاحه عندنا. وهنخلط كل التوابل بتاعتنا. ودلوقتي هننزل بآخر مكون واللي بيدي طعم حلو قوي للوصفة بتاعتنا، وهو معلقة صغيرة من الليمون. دلوقتي هننزل بقطع البانيه بتاعتنا، والبانيه بتاعنا بعد ما غسلناه عصرنا عليه ليمونة كاملة علشان ما يبقاش فيه أي زفارة. وبنخلط البانيه بتاعنا بالتوابل زي ما انتوا شايفين بمنتهى السهولة. هنسيبه بعد كده، هنغطيه وهنسيبه، ممكن نسيبه اقل حاجه ساعتين، لكن لو سيبناه اكيد فتره اطول من كده، يعني ممكن نعمله من بالليل، ممكن نعمله من اول اليوم، هيبقى النتيجه طبعا هتبقى افضل بكتير. وكده انا غطيته بالاسترتش راب وهدخله التلاجة زي ما قلنا لمده ساعتين. ودلوقتي بقى على النار هسخن القلايه بتاعتي، وانا هستخدم قلايه الكريب. هديها رشه كده من الزيت، لازم تكون سخنه معانا جدا زي ما انتم شايفين كده. وهننزل بقطع البانيه بتاعتنا، ونزلت زي ما انتم شايفين كده بكميه البانيه بتاعتنا. وزي ما قلت لكم لازم تكون القلايه بتاعتنا سخنه جدا، علشان احنا عايزين نوصلها كده لمرحله الشوي زي ما هتشوفوا معانا بعد شويه. ويا دوب كده هنسيبها حوالي دقيقتين قبل ما نقلبها زي ما هتشوفوا معايا. وهنا بعد ما قلبناها زي ما انتم شايفين معايا كده، وكده بقت جاهزه معانا. وده كان فيديو النهاردة اللي بتمنى من قلبي انه يعجبكم. يا ريت اذا عجبكم ما تبخلوش عليا بلايكات كتير، شير للفيديو، اشتراككم في قناتنا على اليوتيوب قناة في المطبخ مع سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.